السلام عليكم، يعطيك العافية يا جماعة. بتمنى انكم بخير وسعادة. احنا زي ما عرفتوا المرة الماضية احنا بلشنا في chapter 12 and the main idea that we studied last time كانت how do scientists estimate a fossil's age. درسنا أول شيء كان relative dating، وحكينا هذا estimation بيعتمد على مقارنة الفوسلز مع بعض. كويس، فمشان هو relative. This age is relative to each other. تمام. وبعدين درسنا البريديومتريك ديتينج واللي بيعتمد على الايزوتوبس. حكينا each isotope has half life، واخذنا example اللي هو ال C14 اللي هو بصير له break down through time to become nitrogen 14. فالكربون 14 هو موجود بأجسام الكائنات الحية، بس النيتروجين 14 مش موجود. فمجرد ما احنا نبلش نحسب قديش كمية النيتروجين اللي موجودة، نيتروجين 14 مش أي نيتروجين، نيتروجين 14، بنبدأ نقدر قديش الهاف لايف، قديش مر على هاي الفصص. الهاف لايف تبع الكربون 14 حكينا هو 5700. حكينا انه هذا limited. ليش؟ لانه بيقدر يحسب لنا just only to تقريبا يعني 45,000 years only. فبنقدر نعرف بس الايفنت او الفصلز اللي عمرها only not older than 45,000 years. مشان هيك في عنا different isotopes that scientists used، مثل اللي موجودين بالفيجر 1.3 and as you see here شو البرودكت اللي بيعطوا. فمثلا زي ما حكينا الكربون بس يتحلل بيعطي نيتروجين 14، مثلا اليورانيوم 238 بس يتحلل بعطي الليد 206. كويس، وهذا الهاف لايف تبعته 4.5 billion years. وهذا هو يورانيوم تو ليد، هو اللي استخدموه to estimate the age of the earth. اوكي طيب، وهاي زي ما تشوفوا هون the last line in this paragraph هذا هو هون. Uranium to lead isotope ratios in many meteorites sample consistently estimate Earth age about 4.5 billion years ago. هذا تقديرنا، تقدير العلماء الحالي لعمر الأرض. طيب اليوم احنا راح ندرس ال geological time scales. So I guess in all of you watched the video about index fossil. هذا الاندكس فاسل هم عبارة عن fossils. شو هم الاندكس fossils؟ هم عبارة عن fossils that scientists use to determine the age of the specific layer in geology. تمام. واللي بلشوا هذا geologist اسمه ويل سميث. كويس. والفيديو شرح لكم زي ما شفتوا شو الكريتيريا تبعت الفوسلز اللي ممكن نعتبرها اندكس فاصل. طيب انا وياك رح ندرس اليوم الجيولوجيك تايم سكيل. geologic time scale هو عبارة عن just a scale، كويس، that shows the history of earth. تمام. فإذا بنطلع هون، خليني بس استخدم القلم. إذا بنطلع هون I'm sorry. خلينا نشوف I'm sorry again. إذا بنطلع هون بنشوف إنه أول مشهد من مشاهد الحياة على وجه الأرض كان السيانوبكتيريا، واللي هي كانت قبل 2000 million years ago، يعني حوالي 3 billion years ago. تمام. الآن هذا السكيل حتى تعرف تطلع عليه، طلع على الريد سايد اللي فيه السيانوبكتيريا. شوف هذا 2000 million years ago، بعدين في 1000 million years ago، بعدين في عنا اللي هو 550 million years ago. هسا هاي 550 million years ago زي ما انتم شايفين هون بيطلع منها ايش؟ ال 3 main era that scientists focus when they study geological events. الأحداث الجيولوجية بدرسوا هذول ال 3 main eras. هسا حتى أنا وياكم نفهم شو هذا المكتوب، خلينا بس
let's study the time that they use. اليونت اللي بيستخدموها، اليونت الزمنية اللي بيستخدموها، اليونت time that scientists use when they study history of life or time scale. أول واحدة اللي هي الإيرا. اوكي، هسا هي الفكرة هون زيها زي الزمن اللي احنا بنستخدمه هسا. فاحنا بنحكي one month and the month has 30 days and the day has 24 hours. The same thing. الإيرا is the largest units of time that we use اللي هي بتمتد ما بين عشرات لمئات ملايين السنين، وبتحتوي على تقريبا بين ثنتين لأكثر من ثنتين eras between two or more periods. unit time scale unit time اللي مستخدمها ثانية اللي هي البيريود هي the most used one، وهي بتمتد حوالي عشرات ملايين السنين. كويس. هسا الإيبك هي السمولست يونت، واللي هي بتمتد لبعض ملايين السنين، 5 6 7 ملايين سنين. تمام. طيب هذول اللي هم التايم يونتس اللي احنا بنستخدمهم لما بنحكي عن التايم سكيل. اذا بنطلع هون على التايم سكيل راح نشوف انه في 3 main era. كويس. وبeach era there are several period. كويس. هسه من اهم الايرز البيريد اللي ممكن تدرسوها ويجي عليها اسئله سواء بالسات وغير السات اللي هي الكامبيريان بيريد. كويس. والبيريد الثانيه اللي ممكن يهتموا فيها بالدراسه بالسات اللي هي اللي هي الايرا. هاي كلها الايرا اللي ظهر فيها البرايميت اللي هي الايش سينوزيك ايرا. السينوزيك ايرا هاي اللي ظهر فيها البرايميت، هاي اللي برضو بيهتموا فيها بالتايم سكيل كله. شو اهم اشي بالتايم سكيل؟ اذا بتطلعوا هاي الايراز، الثري ايراز هاي اللي موجودة، Paleozoic era وميزوزويك era وسينوزويك era، هذول معناهم هون كاتبين لنا المعنى انه Paleozoic معناتها the ancient life. الميزوزويك معناها middle life، والسينوزويك معناتها سنوزويك المعناتها ايش recent life. حلو. فهذا معناهم بس هم عبارة عن Greek words اللي هم معاني واستخدموهم بالسكيل هذا. طيب فزي ما حكينا الكامبيريان هو من أهم البيريودز. وليش؟ لأنه زي ما كاتب لك هون all existing animal phyla developed over a relatively short period of time known as Cambrian explosion. لأنه ظهرت فيها معظم الكائنات اللي احنا بنشوف جزء كبير منها وبندرسها حاليا، هي موجودة أمامنا. ظهرت عشرات أنواع الكائنات الحية. تمام. فهذول الثري ايرا المهمات. وأهم إشي زي ما حكينا الكامبيريان بيريود، والإيرا الأولى اللي هي سينوزويك إيرا. هذول أهم two things. الأولى ليش الكامبيريان بيريود؟ لأنه ظهرت فيها معظم الكائنات الموجودة هسا والفايلة اللي احنا بندرسها. والثاني لأنه ظهر فيها البرايميت اللي جزء منه الإنسان. طيب فهذا in a simple way this is the geological time scale. تمام. الساينتست بيدرسوا دائما وبيعدلوا عليه. تقريبا هو انعمل بال1800 1900، بس دائما في new things added to this time scale. اللي بدي اياكم تطلعوا there's a cross there's x's here. هذول
هذول. كويس. هذول عبارة عن، شايف قديش بنشوف منهم؟ هذول عبارة عن mass extinction. تذكروا لما درسنا evolution حكينا في two type of extinction، واحد فيهم اسمه mass extinction. تمام. هذا mass extinction إيجابيته from its advantage from evolution perspective إنه it allow new species to evolve، لأنه open a chance for some species to find new niches which is allow them to develop and to become a new species. عرفنا؟ هذا اللي هو عمل لنا adaptive radiation بالايفولوشن اللي درسناه، اذا حدا فيكم بتذكر. طيب هيك احنا بنكون ايش لخصنا المين ايديا من هذا الدرس اللي هو درس geological time scales. كيف ممكن يجينا بالامتحان او بالسات؟ ممكن بس يجيبوا لنا مثلا مقطع زي هيك، اوكي، ويحكوا لنا مثلا، يسألونا سؤال عن وين الإنسان أو وين البرايميت بدأوا يظهروا على سطح الأرض. بنقول الزينيوسيك إيرا. شو أهمية الكمبيريان بيريد؟ إنه والله كل الفايلة ظهرت بهذا الفترة الزمنية. كويس. وهكذا. فهي إيش أسئلة مش راح تكون معقدة وصعبة على الموضوع هذا. كويس. طيب يعطيكم العافية.